طبعا السلام عليكم. امس انا جيت الفريقي وتوني خلصت من العطلة مالتي، صارنا 3 اشهر طربقه بطربقه، كل شيء ما استفادينا. صدق تونست انا بس ما استفاد شيء. هسه بدي ارجع العب طوبة وفريقي انتر الميامي. صدق هو اسمه يعني بي counter مال تحشيش، بس احنا شو نسوي بعد؟ هاي الطوبه لازم واحد يتونس شوية العصريات. وهاي فريقي هذا يعني بالمركز الاخير، يعني ما تقول لي شو القصه؟ وين كنتم تشلعون نبق؟ لهسه ما حد مصعدكم للمركز الرابع الخامس، وهم تعال لي اجى ميسي وراح يهدف لنا ويصعدنا. عمي شو صعدكم؟ كان اجيت ارتاح هنا يا طرقاعه. يعني مثلا غير انا اريدكم تعتمدون على ارواحتكم. انا امس هسه همينه يا تموت هم تندعم بهاي السيارة مالتي، عبرت الاشارة مال المرور وما اشوف لك بس السيارة هفتني، قلت متت انا. شلون بالله يعني تظلون هيك انتم؟ غير تعتمدون على ارواحتكم هاي. ولا انا ايست منكم من شفت الهداف التاريخي مالكم هيغواين. وين الهداف هذا معاني مال مسدس ابو الماي؟ زين انتم يعني جبتوا الواعي، عود هم يتعاقدون مودين وراي جوردي البا وبوسكس. عمي ذولا ميتين، شوفوا لنا الواعيب، شوفوا لنا هاي شلون بالله. ما تقول لي بس انا هنا واي واحد عنده امل بعد ارجع لبرشلونة خليه يأيس، حتى لو تخلوني رئيس نادي ما ارجع بعد. عمي انا بس هاي السنة وراح انقرض.